شوفي شوفي خبزه في عليها تشيبس وتحت التحدي. انا غمض عيني وحركيها للكاس. ما بيقدر ما يرقص. سلام، رجعنا لكم بفيديو جديد. هلا وين رايحين؟ ما بعرف، اخذني على مكان انا مالي دريانه وما بعرف وين بقى. انا ولا مرة رايح له، بس مكان كتير حلو. وال hint لداليا، شوف اذا بتحزر بثانيه هيك على السريع، انه في اكل غريب كتير. اذا انت مو رايح له انا بدي اكون انا مالي رايح له، بس سمعان فيه كتير، سمعان فيه كتير. مكان حلو، حننبسط. تعالوا معنا، يلا نشوف انا وياكم. تابعوا الصفحة واعملوا share like و subscribe وكونوا كتار. عندنا 50% منكم عم يشوفوا الفيديوهات ما لها عامله subscribe للصفحه، اعملوا subscribe. تعالوا نشوف شو الاكل. يلا. هلا ما وصلنا، توقعت يكون المشوار كتير قريب، بس لا، طلع 46 دقيقة طريق بالسيارة. فوالله عطيني hint ثانية لوين؟ شو المشوار؟ هو عم يقول اكل غريب، معناتها شيء ظريف ان شاء الله، بس بدنا نجرب. فخلونا كمان نص ساعة بنوصل. نص ساعة؟ بدنا نستنى، ما في مجال معناتها. يلا هلا وصلنا، وتقريبا شفت يعني شغلات هيك ملاهي مع ملاهي كذا، بس يا ترى حنركب؟ ممكن نركب، بس جايين مشان الاكل نحن. ايوه، فممكن ناكل ونركب. يعني ممكن الاثنين، ممكن. بنشوف شو بيصير. ما تعالوا نشوف شو في جوا، نجيب التيكتات ندفع ونفوت. يلا الله اعلم. شوفوا هون في بقرة وديك وما بعرف شو، شغلات حلوة كثير. يعني هي الدخلة. ايوه، بس لسه بدنا نفوت لجوا، هي تفتيش، بعدين جوا مشان تشتري ال ticket. كمان تفتيش. الله يستر قديش ال ticket. الله يستر. ايه ما بحب التفتيش. هلا قولي اعطوني هويتك واعطيني هويتك. يعرفني فتشنا من فوق لتحت. اخذنا التيكتات وعلى الواحد قد ايه؟ 13 13 دولار، انه مو weekend. اي ساعة بيفتحوا؟ قالوا بس بيسكروا بيسكروا الساعة 12 تقريبا. تعالوا شوفوا، يلا تعالوا. شامة؟ شامة. ريحة شو؟ حيوانات. ريحة حيوانات او اكل المسامة، ما بعرف. لا لا ريحة، لا لا ريحة حيوانات ما بعرف، بس يعني تقريبا مثل شارع الاكل تبع الشام، بس طبعا اضخم. اضخم، في العاب وفي الف شغله. اكبر بكثير. ايوه تقريبا نفس الشيء، بس تخيلوها على شكل اكبر. ايه تعالوا شوفوا هلا شو في هون. هي كل اكل، شايفين الاكل هذا كله ما في شيء، ما في شيء طبيعي، يعني كله ملعوب فيه. يعني هاي Cheetos، بيحطوا لك شيبس بالبرجر وهيك، شايفين؟ وهي هيك ليكي هون، هون بيقعدوا قاعد بياكلوا، هون بيقعدوا بياكلوا واغاني. نروح نرقص داليا؟ يلا من هلا. شوفوا شايفين شلون ما في شيء طبيعي. ليكو wow، كانه فخاد او شيء. هديك ال turkey leg، هي ال turkey leg، هذا رجل الدي شو؟ ايه ديك الرومي، رجل ديك الرومي. هلا بناكلها وبنشتري وبنجرب. ايه من هلا عم يرقص هو. هات هات صور، عم يرقص من هلا. ايه حاطين له اغاني عم يرقص، هو ما بيحسن. على هاني شاكر برقص. شايفه شايفه شلون الاكل كله غريب، ما مو مثل برجر عادية ولا شيء عادي بتعرفيه. تعال يلا يلا. شيء غريب يعني، دام في شغلتين غريبة مع بعض هيك يعني. ايه يعني مثلا برجر عادية بيحطوا لك فيها donuts ولا تشيبس ولا شيء هيك. يلا هلا بنجرب وبنورجيكم. ايوه، والشيء الطيب بنقول لكم عليه، جربوه. يعني شوفي شوفي قديش كبير ال hot dog. ايوه شايفه؟ ايه طبعا. هلا يعني نحن بناكل، بس اللي مو حلال اكيد ما حناكله. ايه هلا في كثير خنزير وهيك هون، بس ما يعني طبعا غير. شايفين قايلين pork، فانه هذا خنزير اكيد ما بنطلبه. ما بيقدر ما بيقدر ما يرقص، لا يقعد يلاقيهم. ايوه ايوه. حلوة. انا بصراحة ذكرتني بالشام، كيف هيك بشارع الاكل، فكتير كتير حلو الاجواء، نار يعني حلوة. هون كانه في لوحات، في قصص، في سيارة، لسه عم يرقص. لانه شيء غريب. تاكل شايفه؟ اكلات غريبة. ايه، شايفه white french fries. ليكي ال Kool-Aid العصير بيعطوك اياه بنية ال baby. ايه شوفي. كل شيء غريب. شوفي ال Oreo، هي لازم نجربها، هي لازم لازم. هي Oreo بسكوتة بس بيسووها fries، يعني مو fries. مقلية. مقلية، كثير طيبة. ايه، او ليكي هي، ليكي هي. يا عجقة والله. تيراميسو بس مقلي. تمام، حتى الشاورما عدوها من الاكلات الغريبة بس. chicken شاورما wrap، شايفين؟ مو شرط غريب، انه شيء جديد. ايه، شيء بالنسبة لإلهم. ايه. بس هلا نحن حنلف الليف بنشوف شو اكثر شيء هيك غريب ومبين لسه طيب. فرجيهم هون، ليكي. ايه. لسه وين؟ ايه، فحنلف وبنشوف شو الشيء الطيب وبنجربه ان شاء الله. ايه لسه. نورجيكم. لسه في خيرات الله، وبدنا نلعب للصبح هون نحن للصبح. ليكي وهنيك في يعني وين ما بتطلعي فيك تروحي. شكله يوم بياخذ العقل، وفعلا اجينا بوقت مناسب يعني. رجعتني على الساعة يعني 6. انبسطتي؟ انبسطت كثير. كانت surprise حلوة؟ ايه والله، شو ورجيهم هون شلون اللعبة. شو عم هي ينطوا وأنا نط. ما اطلع لا لا لا، ما بدنا هيك، انا ما بدنا. لا مو لهالدرجة، لا. ايه. عم يرقص بدال الزلمة، هذا عم يفتل هيك وعم عم يرقص هيك. هيك الدي جي، ايوه ايوه. عم يرقص عادي يعني. هون كمان في ice cream، في دونات، بس طبعا اكيد شغلات غريبة بيقدموا. Don't forget to subscribe to Danny Dahlia on the YouTube. Can't get her out of my mind. At the YouTube. I think about the girl all the time. East side to the west side. وهي اجانا الدعم كمان. She got tricks in the stack. عامل لك subscribe داني داليا. هلا هيك شباب، هيك قسم الاكل خلاص. هلا هيك عنا قسم الالعاب، okay؟ فتعالوا نشوف. ليكو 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 ليكو، ولي والله بيوقف قلبي انا اذا طلعت فيها هي. تعالوا نشوف هلا شو فينا ايه، تعالوا نشوف هلا شو فينا، انو لعبه فينا نركبها ونطلعكم معنا طبعا. عرفتوا شلون؟ يعني اغاني وين ما رحتوا، اغاني اغاني اغاني. هي لعبه سيارات، هي عندهم، هي عندهم اياها. ها هي حلوة بس يعني هي قديمة، بدنا شيء جديد. بدنا نشوف هدول. هيك يا دول. هي شو؟ هي اللي بتطق، هاي نسيتيها؟ إيه. هون بيساووا حنة اللي بده. ليك ذاك عامل شعراته دقنه بالاخضر. وينه؟ هنيك ليك. ايه والله. دقنه بالاخضر عاملها. ايه. شاف السيارات. شوفي ال line، المطارة. ال line هذا كله line. اذا وصلتوا لحد هلا عملوا لنا subscribe مثل ما المغني عمل وقال لك. ايوه تابعوه. دانيا داليا، داني داليا. بعدين داليا اسمه دي جي، ما اسمه مغني. طيب الدي جي تبعنا. من هون بتشتروا ال tickets اللي بدكم، اللي بده يلعب. ايه من هون توفي بتشتري. هلا بنشوف اذا بنشتري شيء. انا مو جعبالي، انت بدك؟ ايه انا جعبالي. شو بدك؟ مشان حرام مشاهدين بس نورجيهم. اوه مشانه مو مشاني. ايه من شانهم حرام. okay okay. شوفي الالعاب، شوفوا البقرة. هون مدري شو لازم نساوي لتفوزي. بالله في لعبة؟ ايه لعبة، هي لعبة كله العاب هدول، شايفة؟ ايه. هون بتطقي بوالين، قد ما بتطقي بتفوزي لعبة من هون. هون يا ترى اللي بتطق البالون. ايه بدك هالكم بالون بتطقي بتفوزي لعبة من هون. ايه. نقي بقى حسب. واحد بالون صغيرة، ثلاثة medium، خمسة الكبيرة. هي بدك تحطي هدول الدوار فوق. هاي بالقنينة. بالقنينة، قد ما حطيتي. ليك حطيت. ايه ليك. ايه اذا كل ما حطيتي اكثر كل ما فزتي اكثر. والله بس عم يفوتوا يعني ما ايه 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 ايه. ليكي هون داليا، داليا. بس الالعاب حلوة ولذيذه على فكرة. إيه. انا عاملها بالبيت. ايه. صدقوني يعني انا عاملها بالبيت ونلعبها وتكتبوا بالتعليقات. ليكي هون، هون كرة سلة. هلا ايه. شو بيها رح يفوتها؟ اذا فوتها يعملوا like. فوتها. انتم من قبل ما يفوتها اعملوا like. لازم يساووا like هلا، لازم يساووا like. طب يلا، ما شفنا ربح ما ربح، بس كانه تقريبا كل الالعاب انه بيربحوا لعبه. ايه بتربح هيك. ليكي هي شو لازم يساوي؟ يفوت الطابات. يفوت طابات بالسلة. بالكاسة. ايه. اللي لعبناها انا وياكي، شو عرفتيها؟ اوه هي حلوة. ليكي هلا عم تطلع تطلع وبعدين بتدوخ فوق. ايه هي حلوة، بتطلع لفوق ومراجيح فوق بتصير. ورجيهم اياها، ليك طلعت وبلشت تدوخ. wow. انا لقيت اللعبة اللي بدي اركبها. والله. ايه هي داليا، هي بدك تحطي المي بالجورة، شايفة الجورة وينها؟ واللي بيفوز بيربح. هدول كلهم عم يلعبوا ضد بعض. شو بده يربح سعدان؟ بيربح شي شغلة من هدول اللي فوق معلقينهم. شوفي بلشوا داليا، بلشوا. ليكي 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 رقم 7، رقم 7 فايز. ليكي رقم 7، رقم 7، رقم 7، رقم 7، رقم 7 ورقم 4. شكله هات لنشوف مين حيفوز وشو حياخذوا. رقم 7. خلينا نشوف شو بدها تاخذ. هي بتنقي بتنقي. نقت ال Charizard ذاك. شو رايك داليا؟ والله شيء العاب حلوة الصراحة. ايه لازم يزت الطابة يفوتها فيها. اي ايه بالوردات. بس انا فيني هلا، فيني فوتها بدون ما له منتبه. ايه. شلون؟ شلون؟ هلا بحيلك تعملها انت بتقدر. بس حظ كثير هي. صعبة، مو مثل ديك تبع المي اسهل. ايه يلا امشي نكمل، امشي نكمل. ليكي سباق هدول، كيف اذا فوتي طابات اكثر بتفوزي، بيروح الحصان تبعك اكثر. يلا هلا يلي هلا يلي بالشام او بغير دول اللي عم يشوفوا الفيديو عم ياخذوا افكار وبيفتحوا ايه. منن اللعبة هي. ايوه. بدي بلززة. هي هدول صار لهم ساعة صيانين فوق. ليكو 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 ليكو. ولي والله ما بركبها. شي بيروح. والله ما بركبها. ليكي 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 ليكي. اسمع اصواتهم انت. يلا. لا انا بصير ضغطي مليون. wow ليكي هي سريعة. ها wow. وفي السيارة المجنونة. ايه. المجنونة. ايوه. شوفي داليا حتى في لعبة المي منسيانينا. ليكي ليكي هلا بينسوا ليكي. الرشرشة وحدة وحدة، اللي بحب الميايا غير شكل. هذا المنظر احلى شيء على القرب. تركب انا بركب هي. ايه وانا بركب هي. تركبي هي؟ ايه. هلا جينا نطلع هون واشترينا ال tickets. ايه. بس والله شو؟ الصراحة كثير عجقة، ورجيهم من هون لك ليكي كم مرة اللي عم يلف؟ ايه ايه عم يلف يعني يلف وال line هيك لبرا. يعني الصراحة برا. عجقة عجقة وما حقعد استنى، بدي اكل خلص. فشو نساوي؟ نروح ناكل. وال tickets؟ بلاها. داليا لقيت لك محلك المفضل. دونات وهيك قصص، اكلات الحلو. اكلات، ليك ال Snickers بيقلوها. Wow. كل شيء بتشوفيه عم يقلوه، شايفة؟ ايه. شو رأيك؟ والله مبين شيء ظريف، بس انا اجى على بالي التيراميسو المقلية. هلا نروح نجيبها. ايه. هي هي. شو انت اللي بدك؟ انا اجى على بالي التيراميسو. على بالك تيراميسو. ايوه. فتعالوا نجربها، نشتري وحدة نجربها نشوف شو طعمها. نشوف لانه مقلية، فشلون يعني مقلية تيراميسو؟ ايوه تعال. هلا نحن طلبناها. Alright. هلا بس تجي بنورجيكم اياها، حقها بتجي 4 قطع حقهم 12 الى 10 دولار. 12 دولار. 12 دولار ايه. هلا بقى بس يجي دورنا وناخذها بورجيكم اياها ان شاء الله. Yeah, can I get like two more forks? شوفوا شلون منظرهم بين بشهي. هلا بقى بشهي؟ ايه لنشوف. Thank you brother. تعال هلا حنجرب هي، okay؟ نشوف. انا بالنسبة لي ما يعني انا بالنسبة لي ما بحب هالشغلات كثير كثير sweet ايه وهيك. هو ما بحب الحلو، بس انا بحب الحلو. فخليها هي تذوق بالاول. يلا. نقي وحده. عاملين لي فيها شوك وقصص. شوكولاتة، شو شوك وقصص؟ يلا. سخنة؟ بسم الله. صراحة مو زيادة. طيبة. حسيت انه دونات بس انه ايه طيبة. فيها شوية تيراميسو. سكر، ايه مدري شلون، بس ما حبيت. طيبة، أنا بعطيها 6 من 10. ايه أنا بعطيها 5 من 10، دونات أبدا يعني نفس طعمة الدونات. يلا هون شوفوا في مانجو ندى اسمه فحبينا نجيب نجرب العصير من عنده، في كذا نوع، في مانجو، الباقي مانجو اكوا فريسكو ما بعرف شو هي. والثانية ما بعرف كأنه مكسيكي. ايه مكسيكي ايه. هلا بنسأله. كأنه مثل slush، شايفين انه مثل تبع slush فيه ثلج. How are you guys? هي هي هلا بنورجيكم بس ناخذها. okay okay okay. كلها كحول وهيك، فنحن قلنا لكم الحرام ما حنقدر نشربه. طلع كله كحول، كلياتهم فيهم شرب ايه. فبننتقل نجرب البطاطا. يلا ننتقل للوجهة اللي بعدها. ما لنا نصيب. ما لنا نصيب بدنا ناخذ المحل الثاني اللي هو هون البطاطا الغريبة. هلا بقى بنورجيكم اياها. قررنا نجيب من هي البطاطا. هي بطاطا ملفوفة. ايه فيها hot Cheetos وفيها شيبس من فوق. تعال نجربها. بترمش مبينتها ظريفة. هي طيبة. يلا هلا جبت لك شيء مفاجأة، جبت لك ال fries اللي بدك اياهم. ايوه بس جبت لك شيء مفاجأة مع ال fries. انا روح قلبي المفاجآت، عم بستنى. Thank you, brother. How long do they need? يلا لنشوف شو جاب لنا بقى. Alright. And then the burger left, right? والله مبين شيء بياخذ العقل البطاطا. اوه كبيرة كثير، قالب جاتو. And that's the Bring this right over to the grill. Okay, and do you have fork? شكله بده مساعدة، احمل. Okay, okay. بدك مساعدة؟ بدك بس هي لسه بدها مساعدة؟ اللحمة، تعال نجيب لها اللحمة. إيه. هلا هيك حطينا اللحمة صارت شوفي طبق. شوفي تمام. خبزة في عليها شيبس، وتحت الخبزة في عليها هدول كأنه كيك، مثل الكيك، وبعدين برجر، وبعدين cheese. مبين شيء طيب. وبعدين لنشوف. ايدي رح يحترقوا. يلا هلا شباب، مثل ما لكم شايفين رح نبلش بالبرجر. بس شوفوا شو في تحت البرجر، cake. cake، بس الكيك اللي فيه هذا، هي مشهورة هون اسمها Twinkies. ايه. بعدين ما بيجي كريمة. كريم، مثل كريمة. والخبزة ليكو شو في عليها. بس حزير شو ما قلت لي شو سعرها؟ كل وحدة 20 دولار. كل وحدة 20. ايه. رح نقسمها نحن هي لثلاث قطع، كيف ما بعرف. خلص هلا انت كل وبعدين بنشوف. يا رب. نسمة؟ ما بعرف. نسمة. ورجيهم اياها. Wow. هلا ما بعرف اذا الشكل مثل الطعم ولا لا. تعالوا نجرب، يلا بسرعة بسرعة. داليا امسكي جربي واعطينا رأيك. بسم الله. ليك شو صار فينا داليا. ايه. يلا يلا. لا عنا اول. ايه. طيب يلا. كلها لقمة واحدة كلها. ايه ايوه، هاتي جرب انا. طيبة. طيبة غريبة. يعني فيها طعم حلو، فيها طعم مالح، فيها طيبة. طيبة، بعطيها 8 من 10، كثير كثير طيبة. ايه انا بعطيها 9 من 10. طيبة ظريفة. نجرب البطاطا. على فكرة ادعوا لي لامي لانه عم نعذبها كثير بالفيديو هذا. ايه والله. فادعوا لنا وان شاء الله بنرجع على البيت صاغ سليم بدون ما نتنا. صوري صوري. ايه والله. هلا تعالوا نجرب البطاطا. هي بطاطا عادية بس ملفوفة وعليها الشيبس هدول. قولي بسم الله داليا. هي بقى شلون بدك بايدك تاخذ؟ بايدك، خذي واحدة بايدك هيك. يلا مشي بسم الله. أنا الصراحة بطاطا عادية جدا وباردة ومو طيبة، وحقها 20 دولار، يعني غالية كثير، بس يعني شيء غريب. لا طيبة، بطاطا عادية الصراحة. ايه ما بطاطا بيها. عادية. ايه. فيها جبنه سايخه. بس هلا هو الشيء الغريب بشكلها بس. وال hot Cheetos. ايه بس هذا الشيء. اما كطعمه هيك مثل البطاطا العادية. اسوء لانه مو سخنة كمان، لو سخنة كانت اطيب، صح؟ هلا هي مو سخنة ومو باردة، وسط يعني. وطط وطط. يلا نروح نجرب شيء ثاني ونرجع لكم. bye. وين جينا؟ هلا اكلنا اكل وتحلينا بالعصير، العصير الماضي كان فيه كحول ما قدرنا بقى، هلا هذا ما بنعرف، بس ما هذا لا ما في، شكله طبيعي. بس بنسالهم نحن بنعرف شو الحلال والحرام يعني. watermelon و galaxy و peach و dragon fruit. باربي. او اذا بدك هي تبع البوبا، انو وحده؟ تبع البوبا طيبة. هيك وفي باربي lemonade كمان. انو وحده بدك؟ شو جبنا؟ جبنا ثنتين، هي ال chai tea تبعها. ايوه عليها طيبة كثير. والنوتيلا. النوتيلا. الثنتين حقهم $26. 27 تقريبا. فتعالوا نجربهم، بس يعطونا اياهم طبعا، ما فينا نجربهم هلا. وبعدين بعدين حاجة، بعدين حاجة اللي بدك. ولا نجيب leg، turkey leg. هلا الصراحة أكلنا مالح وأكلنا حلو وأكلنا هلا حنشرب مشروب، فإنه خلص. بس هي ال turkey leg العالم كلها بتشتريها لما بتيجي لهون. إذا جعبالها بنجيب. هي هي كانت هذا Thai tea، يعني شاي، بس شاي غريب وفيهم تايلاندي. الحبيبات هدول. جبناها لهي لداليا نوتيلا وكمان فيها حبيبات وهيك، فتعالوا نجربها. بس شكلها غريب لانه ليك في فوقها من هدول مالحين. جربيها. هلا انا حغمض عيني، حغمض عيني وساوي هيك، لازم بدي اجيبها هون. ماشي؟ على اساس بس بعدي هي. ايه. تحدي؟ تحدي. انا حغمض عيني وحركيها للكاسه، حطيها وين ما بدك. يلا. حركيها؟ حطيتها. لا بدك تلمسها؟ ايه لك بدي اشوف وينها. بس شفت؟ ايه هو هيك، ايه هو هيك. تعال نجرب يلا. مثل ما بعرفها كثير طيبة، وطيابتها انه ما لها sweet، ما لها حلوة. بالعادة بتكون كثير حلوة. جربيها داليا، انا اجرب هيك. شو؟ غريبة بس طيبة، مو؟ طعمتها اقول لك مثل شو؟ مثل شو؟ مثل حليب وموز تبع باباي. بس طيبة، أنا بحب الحليب، لما نزلت على الشام تمنيت يكون في باباي. تعال نجرب هاي. شو؟ no. no؟ no، مو طيبة بالمرة. لا طيبة. مو بالمرة. هذا يدل على مين بيحب شو. ف نرجع لكم. يدل على التوافق، ولا ما في اختلاف ابدا بالمرة. نرجع لكم كمان. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو، بنتمنى يكون الفيديو عجبكم. عجبكم، انبسطتوا، اكلنا كل انواع الاكل، فرجيناكم اكل الشوارع والغريب هون. هذا مو دائما هون على فكرة، هذا بيجي لهون بس مرة، مرة بالسنة، I think شهر. شهر، ايه. ودفعنا مصاري كثير. الله يعوض عليك. واذا بتحبوا نجرب لكم الشاورما يلي موجودة هون، اكتبوا لنا بالتعليقات لنشوف بقى، نقارن بيناتها، بينها وبين تبع مال الشام. ايه بنرجع ان شاء الله. شاركوا الصفحة، اعملوا share للفيديو و subscribe لا تنسوا، ابعتوها لستك، جدك، عمتك. أنا ستي وصلتها بقى ستكم. وصلت الكل. فتابعوا الفيديو وخليكم تشوفوا شو حننزل كمان، في كتير شغلات حلوة جاية إن شاء الله. وشكرا على المتابعة، واكتبوا لنا بالتعليق شو أكثر شيء حبيتوا، أنه أكثر مقطع، وأنه أكثر أكلة حسيتوها يعني بتشهي. يلا bye guys، bye.